والآن مع هذه الطلة الرومانسية والقصيدة الشعرية لقصيدة رومانسية من تأليف الأستاذ مصطفى فاروق. لما قابلتك أول مرة، شفت في قلبك حلم كبير، وفي نظراتك وفي عباراتك كنت بحس الحلم جميل. وبرغم الحب اللي وهبتولك انت فرقت ورحت بعيد، بعد ما حبك دوب قلبي وتسببت في جرح كتير. لكن قلبي الطيب دايما ينسى ويعطف مهما كان الجرح كبير، أصل الحب مش حكايات أو روايات نحكيها أو نرويها أو نكتبها في صفحة مع وردة ونطويها. الحب أسمى معاني الإنسان، واللي بيعرف معنى الحب حقيقي يضحك مهما تكون الأسباب. بكرة هتعرف، بكرة هتعرف مقدار حبي لما تمر الأيام وتشوف غيري بيخدع قلبك وتلاقي نفسك ندمان. لكن كلمة أخيرة بقولك، أنت حبيبي مهما كان.